ايوا بصحتكم وبراحتكم. والخبز ديالنا هو طاب، هانتوما شوفوا كيفاش جا. شفتوا؟ هذا ما تندلكو انا ما والو، نديرو هكا في شي بانيو ونغطيه، ولا في ديك العجانه ديال البانيو. عندي والله الا عندي العجانه ما تنبغيش نعجن فيها، كتبرزت ليا راسي، كنبغي نديرها. شي كيفاش جا ديال هذا، فيه غير النخاله والزرع. ايوا بصحتكم وبراحتكم، وان شاء الله فيديو جديد ونهار جديد. ودخلوا عند اختكم امينه، واحد abonner و partage. الله يحفظكم ويعطيكم صحيحتكم.